وانت ما لقيت وين تسكن هالجنة، وانت ما لقيت وين تسكن هالجنة، وسوستني مرضتني هولتني هلكتني، جيب الراقي مقدر يقدر عليك هالجنة. راه قبضة الغمة حاولوه إذا ما بغاشي، غير جيبوا له كاس ما وهذه كاميرا كاشي. سوتني مرضتني هولتني هلكتني، جيب الراقي مقدر يقدر عليك هالجن، وانت ما لقيت وين تسكن هالجن. ضيف حلقة اليوم الفكاهي سيد علي مزمز. سيد علي مزمز جابتهن الممثلة وهبة قدوش باش يشارك هو وياها في سيتكوم، لكن غير دخلوا للخيمة كالعادة ليلي تبكي وتشكي وتقول باللي الوضعية تاع المحل راهي ميتة والخدمة ما كان والو وما كان حتى زبون يدخل، وتقول راهي شاكة باللي راهم دايرين لها سحر وعليه راهي تستنى في الراقي. في هذه اللحظة يدخل الراقي. من 9 تاع الصباح حتى ل 12 تاع الليل هكذا، يا ربي يدخل client يشرب قهوة. ليلي راهي غير مع الشكاوي نتاعها كالعادة، تقول للراقي أنها كل يوم الصباح كي تجي داخلة للمحل باش تفتحه تلقى السحور عند الباب. هنا الراقي طلب قرعة تاع الماء وبدا في عملية الرقية، وطلب من كل واحد موجود داخل الخيمة باش يشرب من الماء، وهنا تبدأ عملية الرقية. وش بك سالم؟ وش بك؟ سليم بعد ما شرب من الماء المرقي تغير اللون ديالو وبدا يقوم بتصرفات غريبة. واسمك؟ مختار. منين جيت مختار؟ منين جيت؟ هذا يقول لي منين جيت؟ جيت من البئر. هيما شنو هذا؟ واش يا مزمز واش؟ راك حاير يا مازال ما شفت والو. هيما اللي يسخو يزغد يا يما. وشنو هذا خويا؟ اسكتي. شنو هو اللي راهو يهضر؟ شنو هو اللي راهو يهضر؟ الجني في اللي ساكن هو اللي راهو يهضر. نحي وش في راسك؟ نحي نحي نحي. بالك تغسل الماء. جيم هيا ريح ريح هيا هيا ريح ريح. انا بالي انا مازال ما على باليش اختي. عاود. انا بالي هذا وشنو كان مخبي لي. خلينا هنا نختصر، على بالي كاينه حاجة. تحسن تحسن يا اختي العزيزة، تحسن. ما تخافهمش. ايوا العزيزة. دوك يخافوا. بالبتوتة الله بالبتوتة. ايوا العزيزة، ايوا العزيزة يا خويا حرقهم الله يسترك. حرقوا لو كان يقتلوا الاخت كيف نخرجوا درع من بعد يقتلنا العبد. خلينا الله يحفظك. وش بها؟ برتوتة شكون برتوتة شيخ؟ هاي ما دامك تعاون فينا هاي ندخل في الاسلام وخرج. هاي ريح الحاج ريح. هاي روح منا. يعني هذا كافر يريح جاك يوصل. سبحان الله العظيم. مرتك آداتنا، مرتك آداتنا، جهيدة. هضر مع الحاج، هضر معاه، هضر معاه، normal، ما تخافوش، شوف فيه. ولا تحبس. ما تخافوش. الغناء ولا تحبس الغناء، مازال ردتنا ردتنا، مازال مازال انت فرحان بيها. استغفر الله. انت فرحان بيها. صح، الاخ واش يهضر؟ انت فرحان بيها. هاي ما دامك هكذا عاقل وتعاون فينا، هيا اخرج، اخرج، هيا اخرج. نوض نوض نخرج. هيا اخرج، مينك حاب تخرج من رجال. بصح قول له يشطح لي. يشطح لك؟ يشطح لي. واش شرطت لك هاد السحاره؟ هيا قولي واش شرطوا لك؟ يشطح لك. يشطح لي. تخرج، عاهدني غير تخرج. عادك. عاهدني غير تخرج. عادك. لو كان ما تخرجش نحرقك. اشطح له الحاج، اشطح له بالك. يشطح لي. اشطح له. يشطح لي، يشطح، زيد زيد، ارفد يدك. رفد يدك، اليمنى ولا اليسرى؟ يشطح. ما تاديش، ها ما تسكنش فيه. من هديش، زيد، صفاق. صفق الحاج. صفاق، اشطح. استغفر الله. اشطح اشطح، عبد الصفاق، اشطح اشطح، زغرت لي. زغرت له، زغرت له الحاج، زغرت له وخارج وخارج، خرج من يده. زغرت. زغرت له fort الحاج. زغرت، مانيش نسمع. استغفر الله، استغفر الله. اشطح. اشطح له الحاج. اشطح. صفق له، صفق له واشطح. اشطح اشطح. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اشطح. أنا جاي نخرجك ها. اشطح اشطح. ما تخافيش الأخت، ما تخافيش. الله. إيما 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 إيما، شنو هذا؟ إيما إيما. آه يا مزمزة، نحينا لك البيري، وقفناك، قعدناك، شطحناك، والوخذة الكبيرة كي وليت تزغرت. يا ما كاين والو يا مزمز خويا، ما كاين والو. هاو خرج لك الجن الكبير، وهذه الكاميرا المخفية، الجن حب يسكن. جيب الراقي مقدر يقدر عليك هالجن. خلوه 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 يدير باش يحب، خلوه يدير باش يحب. اليوم الجن حب يسكن في ال deuxième saison تاعو بقناة شروق. كان سيدي علي مزمز، عندك ذا الشطحة، ما شاء الله سيدي علي. ماشي مليح هذيك، وكان الكاميرا كاش يشطح لك تاع الصح، تاع هذيك ولا تاع. اذا اليوم راه معنا مزمز. واش تقول les fans ديالك في رمضان ان شاء الله تعالى في face caméra في قناة الشروق؟ واش نقول لك؟ واش تقول لهم؟ واش تقول لها في رمضان ان شاء الله؟ قولي لي هادو يا اللي داروا اللي عكسوا هادي، من اليوم ما زيدش نجي لهنايا ولا خبط قلبي. شوف شوف، هو يقوم به، صح، يقوم به وحده. شروق جدو حسن انتيك. الله يعيشك. والله غير انتيك، حق النبي خلعني صح، والله ما كنت نستنى فيها، وهم اللي لعبوها لي وجدو حسن complice. زيد عليك. مزمز، صحة فطوركم والعقوبة للعام الجاي ان شاء الله. إن شاء الله. وجدو حسن. ربي يعيشك. ي mérite بوسه. هذا هو الجن هذاك اللي تما. سيدي علي. مزمز. جيب الراقي مقدر يقدر عليك هالجن، راها قبضة الغمة.